السلام عليكم، واش حوالكم البنات؟ ان شاء الله راكم لاباس. الفيديو تاع اليوم راح يعود فيه طريقه الفوله اللي نستعملوها في القنادر في فيديو منفصل وحدها، لانه في الفيديو اللي فات ما كانتش واضحة مليح. شوفوا احنا نديرو هنا مثلا كيما la robe اللي خدمتها هذيك اللي شفتوها فيها الفوله بال bleu roi، هذيك راهي دات 70 سنتيم، نحيو منها 15 سنتيم درتها حزام، الباقي كله راحت في هذاك الموديل. اذا كنتي مثلا حديري في les manches برك وديري في الرقبة برك في ساير داير الظهر والامام راح تدي نص متر على حساب. المهم هنا راح نقص الفولار تاعي اشرطه فيهم 7 سنتيم في كل شريط، ونلصقهم مع بعضهم كامل، راهم لاصقين مع بعضهم باه نخرج galon مع بعضها. شوفوا هنا اني مخيطه في المنتصف ها، وحددتهم كامل هكا باش ما يتعبوكش في الخدمة. او محدد. شوفوا من بعد نروح للماشينه. انا اول حاجة كي نشد الشريط تاعي تاع الفولار هذا، الجهة المفتوحة راح تعود مقابله الجهة اللي منها، مقابله الطابله تاع الماشينه من هنا، ومن هنا الماشينه لداخل راح نقابل لها الجهة المغلقة، وندخل هك بالشكل هذا بشكل مثلث. من بعد ندفع باليد هذه، دوكا الاولى ممكن ما تجيش فيني قد قد هاك، هذه خاطيه، نجبد بيدي هذه هكا شغل من هنا راهي مكمشه، وهذا اني جبدته بيدي ومنه محكوم ها، ونعقبها. وتقدروا هنا ثاني تتحكموا في الفوله تاعكم، تعود كبيرة ولا صغيرة، قيس صغيرة برك. شوفوا الفرق بين هذه وهذه، هذه صغيرة خلاص، بصح الاحسن ديروها كبيرة شوي باش كي تخيطوا مع التبطين تعود باينة. ها نزيد نجبد هذه، هاي محكومة هنا، نهبط الابره نزيد نجبد هذه، ونحاول نحرص انهم يكونوا قد بعضها. نزيد نجبد واحدة اخرى. لاحظوا هنا عم تشكلوا عندي هذا الفولات، كل وحده وكيفاه يسميه. نزيد وحده اخرى هنا، وعلاه نستهلكوا. شوفوا كيفاه مكمشه هذا النص متر هذه اللي قصيتها كامل، راح دير لي شريط فيه 2 مترات، 2 مترات ونص على حساب انتي قد ما كبرتي الفوله. و les modèles تاع الفوله راهم يستهلكوا الفولار. هذه هي الطريقة البنات بالتفصيل باش نوضحها لكم مليح، لانه في الفيديو تاع la robe ما كانتش واضحة. صراحة انا عجبتني ياسر، عجبوني les modèles تاع الفوله، جايين باهيين ما شاء الله، خاصة اللي يحبوا حاجة simple وتعود مخيطه منه فيه، يعني ما يحبوش ديك السلعة اللي تبرق و les galons هذوك نتاع مثلا الجيلاتين ولا les modèles اللي بالنوعيه هذه يعودوا في القماش منهم فيهم يجوا باهيين. هذه هي الطريقة البنات، هاي ليكم. بعد ما كملت هذه هي النتيجة نتاع ال galon تاع الفوله كي تخدموها. هنا السورجي باش ينحي لنا هذيك الزيادة كامل. ان شاء الله المرة هذه يعود واضح خير من الفيديو اللي درته لكم تاع la robe. اذا عجبكم البنات الفيديو ما تنساوش ديروا لي j'aime، وشكرا لكم على الدعم تاعكم. انتظروني ان شاء الله في فيديو جديد.